عليه جراح بدرجة ملاك وطبيب بإحساس شاعر وفنان. اسمحوا لي أرحب بالدكتور أحمد نجم، استشاري وعضو الجمعية الأمريكية للأنف والأذن والحنجرة. أهلا وسهلا دكتور. مساء الخير يا دكتور أحمد. مبسوط جدا ان انا معاكم في اطفال ايجيبت. مبسوط اكتر ان انا موجود معاك انت شخصيا دكتور احمد علي. ربنا يخليك. انا حابب قبل ما نبدا الحلقه، يمكن ناس كتير ما تعرفش المجهود الكبير اللي انت بتبذله في مساعده المرضى المحتاجين ومساعده اصلا المجال الطبي في مصر كله من خلال اطفال ايجيبت ومن خلال جميع البيزنس بتاعك ومن جميع الشغل بتاعك كله في مساعده، في مؤتمرات، في مساعده اطباء، في مساعده مرضى. الحمد لله ان جت الفرصه ان انا فعلا كنت محتاج اشكرك واشكرك على الدعم اللي انت بتعمله للمجال الطبي كله في مصر. ربنا يخليك، ده واجب علينا. ربنا يخليك. طيب احنا عايزين نبدا بقى دلوقتي بما اننا في الشتاء ومعانا حد من الناس اللي هم المشهورين في الانف والاذن والحنجره. عايزين نقول دلوقتي لو الطفل كح، الام دلوقتي تعرف ازاي تشخص او تاخد بالها من نوع الكحه دي؟ لان عندنا دلوقتي 3 انواع من الكحه الامهات مش عارفاها. اول حاجه الكحه الناتجه عن البرد العادي. تاني حاجه الكحه الناتجه عن حساسيه صدر. تالت حاجه بقى الكحه المستجده عندنا دلوقتي اللي هي الكحه الناتجه عن كوفيد 19. الام ازاي تقدر يعني تلاحظ الكحه ديت وتتعامل معاها؟ طيب خلينا نبدا الاول ان في امهات شاطرين في الكحه اكتر من الدكاتره. تمام. يعني ايه؟ عندنا اطفال بطبيعتهم معظم اوقات السنه او في وقت تغيير الفصول هم عندهم كحه، زي الطفل اللي عنده حساسيه صدر دايما بيجي في وقت تغيير الفصول وفي وقت الشتاء مع نزلات البرد او التهابات الشعب الهوائيه بيبقى عنده كحه. في اوقات كتير جدا بيحتاجوا يعملوا لهم جلسات نوبلايزر من خلال المتابعه مع دكتور الاطفال بتاعهم. اطفال كتير جدا عندهم حساسيه انف وبالتالي في اوقات كتير بيبقى عندهم افرازات خلف الانف بينتج عنها كحه. وفي اطفال بتبقى الكحه مرتبطه بالتهاب معين حصل لنا في الجهاز التنفسي العلوي، سواء اذا كان في الانف، بعض انواع التهابات الاذن بيحصل معاها كحه، بعض التهابات الحلق بيحصل معاها كحه، ودي بتبقى كحه عابره وما بتبقاش موجوده تاني. والجديد معانا الكوفيد 19. تمام. ليه بقول لك الامهات ممكن يبقوا اشطر مننا؟ لان الام اللي عندها طفل عنده كرونيك كف او عنده كحه من وقت الولاده نتيجه اي نوع من انواع الحساسيه دي، وكمان الاطفال اللي عندهم حساسيه حنجريه اللي هم ما يطلق عليه في يعني معروف وسط الامهات بالكروب او الكحه الحنجريه، كمان هم كمان بيبقوا عارفين نوع الكحه دي. فتيجي تدخل عليك او تروح لدكتور الاطفال، بص يا دكتور الكحه دي بتاعت صدره، عشان انا سامع صدره بيزيق وده الوقت بتاع الوقت بتاع حساسيه الصدر، فبالتالي هي كده. لا يا دكتور هي مناخيره مخنفره ومنزله افرازات وانا حاسه ان الافرازات دي نازله ورا، لانه كمان بيرجع من معدته الافرازات دي والبلغم ده وكمان بيكحكح. ففي امهات كتير بتبقى عارفه. للاسف انت ما عندكش حاجه في البيت تقدر تفرق ما بينها وما بين ال3 انواع من الكحه غير من خلال الكشف، الا اذا كانت الام حافظه كحه ابنها. يعني في الوقت اللي احنا فيه الام اللي عارفه ان ابنها عنده حساسيه صدر او حساسيه انف او كحه حنجريه هي اكتر ام من خلال صوت الكحه اللي متعوده عليه من ابنها هتبقى عارفه الاجابه. ما دون ذلك للاسف احنا هنحتاج كشف نشوف هل ده بوست نيزل، افرازات نازله خلف الانف، ولا حاجه جايه من الكوفيد. بالمناسبه كحه الكوفيد كانت في البدايه دايما بنتكلم انها دراي كف او كحه جافه او كحه ناشفه. فعليا احنا في الشتاء، وكنت دايما بقول انا خايف الشتاء يدخل علينا في مصر واحنا لسه الكوفيد معانا او الكورونا معانا. ليه؟ احنا في الطبيعي في مصر شهر ديسمبر وشهر يناير دول بنسميهم شهور العيا. يعني ايه شهور العيا؟ تلاقي كبار وصغيرين عندهم حساسيه في مناخيرهم والتهاب في مناخيرهم والتهاب في الحلق والتهاب في الصدر. ففي ناس كتير حاليا بيجيلهم الالتهابات او بيجيلهم الكوفيد في شكل حاجه اسمها ميكسد انفكشن. يعني يبقى عنده اصلا اللي هو التهاب فيروسي من الكوفيد وبلس مثلا جاي له التهاب بكتيري في مناخيره، التهاب بكتيري في الحلق، التهاب بكتيري في الاذن، بيجوا الاثنين مع بعض. ده الوقت اصلا بتاع حساسيه الانف وحساسيه الصدر، فممكن يبقى هو اصلا بادئ اعراض كوفيد او اعراض كورونا ولسه ما وصلتش المرحله ان هي تعمل كحه، ولكن نتيجه الحساسيه يبقى فيه كحه. فبالتالي للاسف في الوقت اللي احنا فيه لو الام حافظه ودانها حافظه كحه ابنها هي بتاعت الحنجره ولا الصدر، دي هتبقى يعني امورها احسن بكتير من طفل عامه ما بيجولوش كحه كتير. ده هيبقى في الحاله دي محتاج ان احنا نكشف عند دكتور الاطفال اللي بنتابع معاه
في بعض الحالات لو هي نتيجه الانف دكتور الاطفال هيقول لنا نتوجه لدكتور الانف واذن، في بعض الحالات هيقول لنا نتوجه لدكتور الصدريه، ولكن دايما في قصه الكحه دكتور الاطفال بيبقى مؤثر وبيوصل لحل وعلاج مظبوط ان شاء الله. تمام. طيب عايزين برضو وانت حضرتك معانا نصحح بعض المفاهيم، لان الام لما تيجي صاحبتها تكلمها تقول لها ابنك عامل ايه، فتقول لها انا ابني عنده الليل